الكامب ده عجبني قوي عشان كان فيه حاجات مختلفة زي الويند سيرفينج والكاياكينج. كنت دايما اشوف الناس هما بيعملوا الويند سيرفينج بس ما كنتش متخيل لا اقدر اعملها، لكن بعد كده الكوتش شجعني في الاول. البالانس بقيت اعرف اعمله كويس وامسك الشراع وامشي بيها مسافة يعني كويسة. عجبني الكامب عشان انا اتعرفت على ناس جديدة وكانوا يعني بيحطوا a lot of hard work وكده معانا، فانبسطنا جدا. اتعلمت ازاي ان انا يعني مش كل حياتي تبقى على الالكترونيكس اللي هي التليفونات وكده. عمري ما كنت اتخيل ان انا ممكن ابقى قاعد مع ناس وكده ونقعد فترة طويلة من غير ما يبقى معايا موبايل ولا اي حاجة. كنت فاكر الموضوع زهق بس الموضوع كان حلو ما فيهوش اي مشكلة. اتعلمنا على بتاع رفيات وان احنا لو مش عارفين نعمل حاجة لازم يبقى في بلان عشان نوصل للسكسس بتاعنا، وان احنا never give up وكده. واتعلمنا برضو ان اي حاجة احنا عايزين نعملها لازم نحاول يعني باكتر حاجة احنا يعني نقدر نعملها. I would like to tell you thank you very much for all care what you provided to our students. The windsurfing, kayaking, beach volleyball, swimming, even activities around the pool, dodgeball or indoor games in the evening. Everything was just very nice and it was smooth. All team was very supporting, helpful. Whenever we needed something, we asked for anything. You found a way how to manage it.